أيها الإخوة، نحن أمة سلام، وأخلاقنا الوطنية والعربية والإنسانية بنيت على السلام، ولأننا كذلك حاولنا أن نتناسى بأن هناك مذبحة دير ياسين وكفر قاسم وجنين وقانا الأولى وقانا الثانية وغيرها الكثير من المجازر الإسرائيلية بحق العرب، ولكن إسرائيل تصر على تذكيرنا بحقيقتها. وبما أننا أصحاب ذاكرة غنية لأننا أهل التاريخ ومالكو الأرض، فسنعدهم بأننا سنبقى نتذكر. والأهم من ذلك هو أننا سنحرص على أن يتذكر أبناؤنا أيضا. سنخبئ لهم صور أطفال غزة وجروحهم المفتوحة ودمائهم النازفة فوق ألعابهم، وسنخبرهم عن الشهداء والثكالى والأرامل والمعاقين، وسنعلمهم بأن المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وأن العين بالعين والسن بالسن والبادئ أظلم، وأن ما أخذ بالقوة لا يسترد بغير القوة. وسنشرح لهم بأن من يفقد ذاكرة الماضي سيفقد المستقبل. وسنعلق على جدران غرفهم لوحة نكتب عليها شعارا لكل طفل عربي قادم إلى الحياة يقول له لا تنسى، ليكبر الطفل ويقول لهم لن أنسى ولن أغفر. وأؤكد لهم بأن ما يقومون به وما يرتكبونه من جرائم حرب لن ينتج لهم سوى أجيال عربية قادمة أشد عداء لإسرائيل، مناعتها تتطور وإرادتها تتصلب بوتيرة أسرع وبشدة أكثر فتكا من تطور وقوة ترسانتهم العسكرية. وهذا يعني بالمعادلة الواقعية بأنه مع كل طفل عربي يقتل يولد مقابله عشرات المقاومين، وهذا يعني أيضا أنهم يحفرون بأيديهم قبورا لأبنائهم وأحفادهم. فلديهم الخيار اليوم ليزرعوا ما يشاءون للمستقبل خيرا أو شرا، ولكن بعد ذلك لن يكون لهم الخيار في تحديد نوع الحصاد، فلقد زرعوا الدماء ولن يحصدوا غيرها، والنبتة عندما تنضج ستكون أكبر من البذرة التي أنبتتها بكثير.